صباح الخير حبوباتي، ان شاء الله نهاركم زين. اليوم مش نشرب قهوتي، مش نوريكم شوية. حبيت نعمل نوع من الرجيم الصيفي. نعرفوا اللي في الصيف ماذا بينا نستحفظوا على بدنا والكل، ومش حتى كان في الصيف، الواحد كي يوصل لعمر معين ماذا بيه يكون لاباس عليه في صحته والكل. وشريت الربو هذايا، ال blender هذايا. نعرفوا اللي الصيف تكثر فيه الغلة، مش كيما الشتاء، والغلة موجودة برشا. قلت علاش ما نبدلش نظامي الغذائي شوية في الصيف، نقص شوية القهوه. انا من المدمنين على القهوة ياسر، au moins قلت نشرب القهوة مع هكاك 10، 10:30 الصباح، ناخذ كاس عصير يبدا مفيد للصحة والكل. ومش نوريكم كيفاش نستعملوا ال blender هذايا والكل. سامحوني على الحس، تراو فيه رميت فيه fraise و concombre. هذا العصير. هذايا البنات ال jus نتاعي انا عملته، كملته الكل. هذايا الكاس متاعها، مع العلم فيها زوز كيسان. نوريكم ال boîte اذا كان تحبوا تتكمانديوها، عندكم شي حد البرا ولا راهي موجودة حتى في البلدان العربية والكل موجودين، ونجمو نعملوا بها كل شيء، عصير ولا مثلا soupe ولا حاجة. تشوفوا فيها الكاس هذايا، وفيها الكاس اللي صبيت فيها زوز كيسات. ياسر باهيه ومنفعه والكل، الواحد نشربوا بها كاس عصير خير. حتى كي نعملوا لوليداتنا والكل عصير يبدا في الدار، تشوفوا فيه كيما في التصويره، فيه وكل عنب، فيه البطيخ، فيه الكيوي، fraise، مخلط كوكتيل. حتى كي نشربوا كاس عصير في الدار خير من اللي نشربوه البرا، ونعرفوا اللي البرا الغلا والكوال عصير ما نحكي لكمش. نشرب قهوتي ونرجع معاكم للفيديو. عسلامة عسلامة البنات، ان شاء الله تكونوا لاباس. اليوم مش نعمل معاكم عجب الكروفات. نعرفوا اللي توا الدنيا بدات تسخن والكل، وهالمقرونات وهالكساكس والكل توا ما عادش يتاكلوا والكل، وماذا بينا نعملوا حويجه خفيفة والكل مع سليطه، وتعدى منه باهي للبدن ومنه حتى اللي نحنا ما نتعبوش والكل. مش نعمل معاكم العجه التونسية بالكروفات، سهلة. نعرفوا اللي العجه راهي ما تستغلش حتى 10 دقائق وتكون واجدة. وكيما تشوفوا هوني رميت الكروفات، ورميت عندي هذايا ثوم اخضر، نعرفوا اللي توا وقت العوله، وصبيت الزيت، نخليهم شوية هكا يتقلاو هكا شوية. مع العلم كوني انا الكروفات لازم باش نعمل لها blanchir، لازم ما نخليهاش نيه directe، لازم باش نعملها double. لاش نرميها في الماء السخون تتنحى هيك الابيضيه نتاعها وهيك الماء ال gris والكل، وبعد نطيبها. ونعرفوا اللي الكروفات زاده راهي ما تقعدش برشا. كيما تشوفوا هوني هذيا هكايا كي طلعت الوحدة والكل. هوني عملت الهروس كيما تراو، والطماطم المعجونه والتابل وكرويه وشوية كركم وشوية فلفل اكحل، باش نرميهم ونعمل زين ونقليه كل الهروس والكل. نعرف اللي العجه تحب تكون حارة والكل، تجي مزوزه بالهروس تجي بنينه. voilà هذه عجتنا، وبعد نزيدوها كيف الطيب، نزيدوها العظيمات قد ما نحبو. لاباس عليكم البنات، اش عاملين في هالسخانه ولا الدنيا باردة؟ والله ما عرفناش الطقس، مرة سخون مرة بارد. شوفوا احنا مازلنا لابسين البش الشتاء، تراو مازلت لابسه البش الشتاء، جيليه متاع الشتاء. مازلت عندنا في فرنسا الدنيا باردة. هذه هي العجه يا سيدي. كيفاش نقليوها. voilà عملت لها شوية ماء في الطماطم والكل باش تتقلى. البنات نشكركم ياسر على تفاعلكم وعلى مشاهدتكم والكل، الله يجعله في ميزان حسناتكم ويجازيكم ربي كل خير وينجح وليداتكم، واللي وليداتهم ما تقراش ينجحهم في الخدم نتاعهم ويفضل لكم وليداتكم، وان شاء الله تفرحوا بيهم، واللي عندها مبنية ان شاء الله تاخذ وتعرس وتفرحوا بيها، ووليد والكل تفرحوا كل اللي تحبوا انتم واللي يخطر في بالكم الكل، ويعطيكم ربي الصحة وقوه النظر وصحة الابدان والمال زاده، وعلاش لا زاده الصحة والمال كل شيء، كل ما نشتيو في بالنا يجعل ان شاء الله كل ما ربي يحب حاجة ربي يلبيها له ويعطيها له، ويجعلنا ان شاء الله نعيشوا في امان واسلام يكون مزيان، نعاونوا بعضنا ونرشدوا بعضنا، ونشوفوا في اللي هالايامات اليوتيوب داخله بعضها، هذه تتشكى من هذه وهذه تعمل في هذه وهذه تغيض في هذه. franchement شيء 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 franchement انا بدي نقول يعمل العار. علاش هالحزن وهالكراهيه وهالشيء اللي يعملوا فيه؟ راهو اذا ربي هو اللي يقسم وهو اللي يعطي. تنجم تخدم عمرك كامل وما تحصد حتى شيء، وتنجم تخدم شوية وربي يعطيك كل شيء. فلهذا الواحد يلزم يعمل ربي في باله ويرى نهار غدوه ويخدم الغدوه مش لليوم، ويعاون الناس على اللي يحبوا الكل، واللي ما يحبش ما يتكلمش ويسكت ويقعد في بلاصته. مش لازم يقول اللي كلمة تجرح الناس، خاطر مش باهي مش باهي. انا نتفرج في عده قنوات تونسية هكا ومغربيه والكل، franchement ما نعرفش هذايا موضة ولا ما عرفتش باش نفسروا. اللي نقول كان لا حول ولا قوة الا بالله العظيم، والواحد يقول حسبنا الله ونعم الوكيل، وراه ربي هو العاطي. لا القناة فلانه ولا قناة فلتانه، تنجم راك تطلع توصل للمليون وتطيح، وتنجم راك تكون في 200 وتعيش لاباس عليك. راهو الفايدة الانسان ما يستريسيش وما ينقوسيش، وبعد راهو كل شيء يجي. شوفوني انا واعوذ بالله من كلمتين، انا قناتي اني ماني عندي قداش واني ماشية معاها خطوة خطوة، طلعت ما طلعتش اني معاها الى حتى تطلع. ما نجم نقول حتى شيء، لا نقول القنوات لا دعموني لا طلعوني لا عملوني، كان بجهيدي طلعت لي مرحبا، ما طلعتش اش تحب نعمل؟ ما هيش اخر الدنيا. ما اذا كان ربي مش كاتب لي باش قناتي ما تطلعش راني نطلعها بالسيف، لا انا حد يعمل كان اللي قال اللي حب عليه ربي. والله ليه الناس تقول لك علاش فلانه ما تدعمنيش وفلانه تعمل وفلانه، لا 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 لا، انا ما حاجتي بدعم حد انا مستحقه كان لدعم الله العزيز الكريم، ربي هو اللي يدعمني. واذا كان قناتي راهي مش تطلع ولا يبارك لي فيها ربي، هو اللي يمشيها لي ويحركها لي والكل. وزاده بالاشتراك مع المتتبعين نتاعي يعاونوني والكل. اما راهي الخطوة الاولى راهي ربي هو اللي يبارك فيها. ربي قال انت عليك بالحركة وانا عليا بالبركة، وانا راني نعمل بالشيء هذا. انا راني من الجيل القديم، مانيش من الجيل الجديد. و franchement الواحد ما يستحقش باش يخسر جوابه. هوني باش نصب شوية ماء كما ترى، الواحد ما يخسرش جوابه على حتى شيء، على حوايج تافهة. علاش نمشي نبعث القناة الفلانية والقناة الفلانية نقول لها اعمل لي واعمل لي واعمل لي واعمل لي، حتى هي تفسخ لي ال commentaire نتاعي ولا تبعث لي تقول لي لا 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 لا. كان ربي كاتب لي باش قناتي تطلع راهي طلعت، ما طلعتش مرحبا وعلى السلامة، نقعد نخدم عليها، راني نخدم فيها لا من جوع لا حتى شيء. كان ربي كاتب لي باش تطلع ونصور منها والكل مرحبا، ما حبتش. الواحد ما يعمل كان الحاجة اللي تكتب. نخليها شوية تتقل الصلصه ونوريكم كيفاش نرمي العظم. نعرفوا اللي هي باش نغطيها. عملتها في الطاجين المغربي، هذايا الطاجين نحبه يعجبني والكل. نرمي العظم ونجي معاكم. البنات، هذه العجة بعد ما طابت كيما تشوفوا، نودكم ولا نشهيكم. نفطر فطيرتي انا وولدي وبعد نرجع معاكم. البنات، بعد ما عملت العجة بالكروفات اللي وريتكم وقيلت انا وولدي شوية، خرجنا هونية نوريكم. خرجنا القهوة هوني، طقس مزيان، باش ناخدو كعيبة glace تكمانديت تو كيف يجيب لي نوريكم. هنا هكا شوية القهوة نوريكم هكا، هي بلاصة فيها lac والكل. نقوم معاكم نوريكم، شوفوا بلاصة مزيانة، شوفوا محلاها البنات. شوفوا الكراهب والكل، بلاصة ما تلقاوش فيها وين تقعدوا. شوفوا محلاها، restaurant bar. شوفوا هكا du lac، نوريكم هكا شوية. وهونية ال lac، البلاصة اللي نسكن فيها برشا les lacs، ناس تعوم والكل. ما نجمش نطلع نوريكم. شوفوا محلاها غاديك ال lac، الناس تتفرج والكل. شوفوا السيجار معلاهم. وانا في القهوة هذية كما وريتكم باش ناخو glace، نستنى يجيب لي ال glace ونوريكم شوية. تشوفوا في الناس هونية زادة بلايص اخرين. كي تسخن الدنيا البلاصة هذه ديما مليانة. ونقول لكم البنات ميرسي على تتفرجوا في فيديوهاتي والكل، الله يبارك لكم. وما تنساوش ال like وال partage والاشتراك في القناة. ومع السلامة المرة الجاية.